حبيبي بلكت تعيش، حطيت لك بسكت وشوكليت. بابا مات هو بعد، يا شوكليت. بابا ماما ماما. شوف زهراء شو مخليت له. دقيقة بابا، شنو؟ بسكت وشوكليت. هسه شو نسوي ابويا؟ ندفنه؟ شو تريدين؟ شو تسوي له هسه؟ اريد ادفنه انا. ليش ما ودي الذبه البزونه تاكل؟ ما. ليش؟ ما. يلا مشينا ندفنه العاد. يلا مشينا. شوي لا تبوسين بيه، هو ميت. بابا ما عليه، ما عليه. انتم شلون شغله هاي؟ انا من البارحه واليوم مبتلي بهذا الطير.